السلام عليكم, bonjour tout le monde, Azul. Donc voilà, aujourd'hui, enfin, c'est une première car j'ai remarqué que pratiquement personne ne parle de ça. Donc, على واش راح نحكيو؟ راح نحكيو على ce qu'on appelle la nationalité française par l'effet du mariage. المعنى تاعها أي واحد يكون متزوج avec un Français ou une Française على حساب الأقدمية تاع الزواج تاعو عنده حق باش يدير ce qu'on appelle une déclaration de souscription à la nationalité française par l'effet du mariage. Bon, نعطيلكم un exemple. إنسان عايش en Afrique وعنده juste, je prendrai le cas d'un homme qui est marié à une Française. Donc هذيك la Française ما طلبتش CNF تاعها. جا نهار وين درت la demande تاعها، بعثوا لها ال CNF من فرنسا، دارت les papiers français تاعها. Donc نهار وين تروح القنصليه باش تهز les papiers تاعها، القنصليه c'est des menteurs، هم يكذبوا عليها، ما مش رايحين يعطوا لها يعني المعلومات صحاح وكلش من هنا. ماذا بيهم ما تعرفش فرنسا، eh ben ils sont comme ça les gens. واش راح نقول لكم؟ Donc هاد الناس هادو كيما وحده جات سقساتني، قالت لي voilà اني رحت القنصليه وقلت لهم نحب نطلع معايا راجلي وولادي وكلش من هنا. واش قالوا لها؟ قالوا لها ديري la procédure تاع le regroupement familial. Bon, هي elle est française bien sûr. علاش regroupement familial؟ خاطر ماش ساكنه في الجزائر. لو كانت تعود ساكنه في فرنسا تقدر دير الاخر كيف يقولوا له، راجلها يولي بعد ساعه يطلب un visa d'installation. Le visa d'installation هذيك كي يعود الانسان طلع لفرنسا لازم يروح يشوف l'action sociale باش يعطيو له دار، وفيها المشاكل ويطولوا عليه ويقعدوا يطايشوا من foyer d'accueil ل foyer d'accueil, ce qui fait le parent تاعها راح يبقى مبلوكي في الجزائر. لازم يصبر حتى يبقى صابر حتى تكون المرأة تاعو اللي في الخارج تكون عندها appartement، تكون عندها خدمة، وتكون عندها une fiche de paie، و la fiche de paie لازم تكون مقابلة للعدد تاع الولاد اللي عندها. يعني c'est quelque chose de très très difficile à faire، وقليل اللي يقدر يعني باش يطلع العائلة تاعو كاملة. Donc كاين une solution très très simple: ما تروحوا لا هيك لا هيك، ما تسمعوش الكذوبات تاع القنصليه، لا تاع ni le consulat du Maroc, ni de Tunisie, ni d'Algérie. نعطي لكم دركا ce qu'on appelle les textes juridiques، يعني اللي يخليوك يكون عندك حق كي تعود le mari ولا l'épouse de nationalité française كي تحصل على les documents, le CNF، كي يكون عنده ال CNF ويكون عنده les documents français. نعطي لكم une procédure. La procédure هذيك ما تطولش. تلقى راجلها او جوزتها عنده حق باش يطلب حتى هو passeport احمر كيما راكم تقولوا نتوما، le passeport rouge. هذا عنده حق باش يروح للقنصليه يقول لهم انا مرتي حامله الجنسيه الفرنساويه، حتى انا نطلب الجنسيه. هذه يسموها une déclaration de nationalité française par l'effet du mariage. Bon, دركا واش راح نشوفوا؟ راح نشوفوا الشروط تاعها. Donc تروحوا لجوجل، تكتبوا فيها déclaration de nationalité française par l'effet du mariage. Voilà, رانا هنا nationalité française par mariage service public.fr. كيما راكم تشوفوا هاد المعلومات هادو معلومات رسميين تاع فرنسا، ماهوش انا اللي نهضر هكا في الزهر، هما اللي مديرين هاد المعلومات. Voilà, donc اول حاجه nationalité française par le mariage. يقول لك le mariage، الزواج مع un Français، موش automatiquement تولي حتى انت français. لا، فيها. L'acquisition يقول لك de la nationalité française se fait selon la procédure. قال كاينه فيها un dossier وتدفع ال dossier تاعك. واش كاين ال dossier تاعك يعود مقبول في حالة وين الشروطات كامل يكونوا مجمولين، مثلا durée du mariage، communauté de vie، assimilation، et cetera، et cetera. Donc لهنا واش حاطين؟ Quelle est votre situation؟ واش هي الوضعية تاعك؟ قال لك يحكي لك على ناس اللي عندهم اكثر من 4 سنين زواج او اكثر. Bon، اللي عندهم اكثر من 4 سنين زواج، انا كليكينا علينا، نديرو afficher les informations personnalisées. Voilà. Donc votre situation، قال لك لهنا vous êtes marié depuis 4 ans ou plus. Donc واش يطلبوا عليك؟ قال لك vous devez remplir toutes les conditions suivantes pour acquérir la nationalité française par déclaration de mariage. في حالة وين ما تقدرش، قال si ce n'est pas le cas، vérifiez si vous pouvez devenir français par une autre procédure. Donc حنا واش يهمنا؟ حنا يهمنا nationalité française du conjoint. Bon، نحطو باللي راجل متزوج مع une française. Donc يقول لك لازم جوزتك لازم تكون حاملة الجنسية الفرنسوية نهار اللي زوجت بها، وتكون ما ودرتش الجنسية تاعها من بداية التاريخ، بداية هذا التاريخ هذا. Donc لهنا عندكم زوز حالات. Vous vivez en France sans interruption depuis votre mariage. هاد الحالة هادي احنا ما تهمناش، خاطر ماش هاد الفيديو هادي راني مدايرها للناس اللي ساكنين خارج فرنسا. مالا حنا نكليكيو على autre situation. يقول لك depuis votre mariage، ملي زوجتو اشحال راكم عشتو Donc كيما راكم تشوفوا عندنا الحالة تاع اللي عاش في فرنسا. Bon، هما الكثريه، la plupart كل ما عاشوش في فرنسا، كانوا عايشين في الجزائر. Donc حنا واش نديرو؟ Moins de 3 ans. Bon، يقول لك si votre époux، في حالة وين تكونوا مسجلين في ال registre تاع القنصلية، قال لك بالاقل تكون متزوج على الاقل 4 سنين نهار دير la déclaration تاعك. قال لك في حالة وين le français ولا la française ما كانوش مسجلين في ال registre، هذا وين تسجلت، خاطر ماش على بدات طلبت CNF، نهار يجيها ال CNF هي دير الحساب تاعها، لكان عندها اكثر من 5 سنين زواج، eh ben le conjoint تاعها عنده حق باش يدير ce qu'on appelle la déclaration de nationalité par l'effet du mariage. Donc قالك باش دير الاخر la déclaration de mariage، la déclaration de souscription à la nationalité française par l'effet du mariage. Bon، قبل ما دير ce qu'on appelle la déclaration، لازم مرتك ولا راجلك يكون عنده un livret de famille transcrit à Nantes. Donc, يقول لك لهنا si votre mariage a été célébré à l'étranger، il doit avoir été transcrit sur le registre de l'état civil français. Bon، يهضروا على الناس اللي كانوا عايشين بكري في فرنسا. يقول لك attention، لو كان يظهر بلي كان واحد بكري كان عايش في فرنسا وبعثوه expulsé الجزائر، لاشتا تزوج بوحده française، ما يديرولوش. Donc هذا يعني على بالي ما يكونوش بزاف، يكونوا قلال. Bon، يقول لك la communauté de vie affective et matérielle، قال لك ما تكونش حابسه، لازم تكونوا متزوجين. Donc la communauté de vie affective هي باينه، خاطر ماش la plupart كل عندهم الاولاد، ما يقدرش يكون عنده الاولاد وما يكونش عايش مع مرته، هي باينة هذه. Bon، عندك حاجة واحده، راحين يفوتولك الاخر كي كونفوكيوك القنصليه يهضروا معاك، لكن نقولوا لقاوك معليش ça va، تعرف تهضر بشوية بالفرنسي وكلشي من هنا، c'est bon. Bon، ما يكونوش عندك السوابق عدليه لهنا في الجزائر. في فرنسا، مش في الجزائر، et cetera et cetera. Bon، يقول لك comment transmettre le dossier. قال لك باش تطلب الجنسية تاعك، بالنسبة لكم نتوما هنا هذه كل ما تهمكمش، نتوما dossier تاعك يتدفع مباشرة في القنصليه. نهار وين تعود المراة ولا الراجل كي convoquer ويقولوا له روح تهز CNF تاعك، هذاك النهار يهز CNF تاعو، يدير لا ترانسكريبسيون. نهار يعاودوا يعيطوا له يقولوا له روح تهز ال livret de famille، الانسان اللي راح يروح القنصليه باش يهز le livret de famille تاعو ما يروحش وحده، يزيد يدير معاهم اتحاد. لكان si c'est une Française، راجلها يدي un dossier complet de déclaration de nationalité française. Si c'est un homme français، لازم المرأة تدي ثاني حتى هي ملف، يروحوا مع بعضهم ويدفع الملف ثم عندهم باللي عندي ال livret de famille تاع المراة تاعي، راني نطلب باش راني طلبت الجنسية لي انا. Donc المهم انا نعطي لكم des généralités برك، هي شوية فيها une procédure، فيها des démarches، donc ما بغيتش اني نهضر بالفرنساويه، الكثريه الكل يهضروا بالعربيه. Donc يقول لك les pièces à fournir، واش الملف اللي لازم ديرو باش تطلب الجنسيه. عندك un formulaire، bon، formulaire Cerfa، ها هو هنا، تكليكي عليه، télécharger وعمرو. قال لك لازم لك نقمه تاعك، والنقمه تاعك ما لازمش يكونوا فيها الغلطات تاع المادة 47، باش انت ما يكون عندك حتى مشكل. بعد ساعة عندك حق باش تروح عند رئيس البلدية تقول له عطيني النقمة تاعي، عطيني فوتوكوبي تاع النقمة تاعي من ال registre، ويحط لك عليها ال cachet. كي يحط لك عليها ال cachet تديها المترجم يترجمها لك، تكون عندك acte de naissance رسمي en EC7، puisque خاطر الترجمة يخدموا ب les EC7، حتى هما يترجمها لك de A à Z. زايد يقول لك l'acte de naissance، bon، يقول لك فوتوكوبي تاع la pièce d'identité، عقد الزواج اقل من 3 شهور. Donc لازم تفهم باللي نهار يعيطولك، سواء عنابه ولا الجزائر ولا طنجه ولا تونس، ولا يقولوا لك روح تهز ال livret de famille، تكون عندك نقمه جديدة W. ما تستناش حتى يفوت 3 شهور باش تروح تطلب الجنسية تاعك، لازم تم كيما قال il faut battre le fer tant qu'il est chaud. Bon، ثم بعد تدفع كواغطك. واش عندك؟ قالك tout document prouvant que la communauté de vie affective et matérielle n'a pas cessé. هذه حاجة يعني ما كي تروح عندهم ويكون عندك livret de famille والولاد مسجلين في ال livret de famille، وانت هو le chef de famille، وانت اللي تصرف على الدار ومرتك عايشه معاك، سمعت، parce que عندهم des agents consulaires، راهم يبعثوا واحد يجيو للمكان وين راكم ساكنين، يضرب دوره هكا rapidos، يسقسي وين راهم ساكنين la famille فلانه كذا كذا، يجيو يفيريفيو ومن بعد يروحوا. يقول لك les actes de naissance تاع الاولاد اللي زادوا قبل الزواج او بعد الزواج. قال البيان باللي l'époux il était français، il a conservé cette nationalité. هذيك la preuve هذه وشني؟ هو ال CNF اللي راح تهزو من القنصليه، la copie intégrale de son acte de naissance. هو automatiquement كي يبعثوا لها ال CNF، هي لازم لا كان زايدة في الجزائر، لازم كي تطلب livret de famille تاعها تزيد تطلب ثاني النقمة تاعها، باش كي يبعثوا كلش مع بعضهم. Donc يقولك في حالة وين راكم كيفاش يقول لك، كان راكم كنتوا عايشين في الخارج، لازم لك un extrait de casier judiciaire تاعك انت délivré. هذا في حالة وين تكون عايش عندهم هما. Bon، احنا ما هذه ما تهمناش. Donc قالك في حالة وين تكونوا متزوجين اقل من 5 سنين، هذه تبع لفرنسا. Donc هذا الشيء اللي يطلبوا فيه سما ما. ماهيش obligatoire، كاين اللي لازم تدفعهم وكاين اللي ما تدفعهمش. Bon، يقول لك les fiches de salaire تاعك، يقول لك لا كانوا ولادك راهم مسجلين في ال livret de famille، donc automatiquement les actes de naissance تاع الاولاد صغار، et cetera et cetera. قال لك في حالة وين كنت متزوج قبل، لازم تجيب les actes de mariage à jour اللي حاطين لك فيه باللي كنت متزوج وطلقت. يقول لك acte de mariage ou tout document justifiant leur dissolution. Bon، bien sûr، يقول لك الوثائق لازم تجيبهم en original. قال لك l'acte d'état civil لازم يكون en copie intégrale et un acte d'état civil français. قال لك لازم يكون عنده اكثر من 3 شهور. Donc يقول لك où s'adresser: ambassade ou consulat étranger. هذه في فرنسا. حنا لهنا في الجزائر ولا في تونس منا les adresses تاع les consulats مبينين. ها بقداش؟ قال لك la démarche est soumise à un droit de timbre 55 euros. Donc نتوما الناس، soit المرأة اللي مدية واحدة عنده الجنسية ولا الرجل اللي يكون مدي واحدة عندها حتى هي الجنسية، بعد 5 سنين زواج عندك حق باش تروح القنصلية انت والمرأة تاعك ولا انت وراجلك، وتروحوا تحطوا un dossier باش تطلبي passeport rouge لراجلك ولا لجوزتك. Donc l'étude du dossier et l'enquête شحال؟ يقول لك بعد ما يحكموا الملف، vous allez être convoqués tous les deux. يهضروا معكم، يتحدثوا واش كيفاش من الحاله، كيفاش راكم عايشين، et cetera et cetera. قال كي يكملوا معكم ال bla bla bla، يعطي لك récépissé. من بعد ال dossier تاعك يعاودوا يبعثوه وين؟ للوزاره en charge des naturalisations. Donc يقول لك الوزاره عنده عام في يده باش يقرر باش يعطي لك الجنسيه تاعك. Donc انت وزهرك، كاين اللي جابوها في 3 شهور، كاين اللي جابوها في 6 شهور، كاين اللي تقعد لهم حتى عام، بصح ما تفوتش عام. وهذه نقدر نقول لكم c'est un droit. Bon، يقول لك décision de l'administration. يقول لك si vous remplissez les conditions prévues par la loi et si le gouvernement français ne s'y oppose pas, le ministre en charge des naturalisations enregistre votre déclaration de nationalité. Vous devenez alors français à la date à laquelle l'autorité administrative a reçu votre dossier complet. قالك في حالة وين تلقى غلطات في الورق كلش، لازم il faut la signaler. قالك ثاني كيف كيف كي دير la déclaration تاعك بالك تكون فيها غلطه، لازم تسينياليها باش بعد ساعه ما ديرلكش حجره في الصباط. قالك لازم تكتب au ministère de l'Intérieur. وكي تكون غلطه في النقمه تاعك تاع نونت ولا في عقد الزواج، ثاني كي تقدر تتصل بنونت. Donc عندكم les adresses لهنا، عندكم les numéros de téléphone، عندكم le site internet، عندك pouvez utiliser le téléservice، voilà. Donc يعني بالنسبه للمعلومات اللي تابعين ليك، حنا هضرنا على الناس اللي عندهم اقل من 3 سنين حضور في فرنسا ولا ما حضرش خلاص ويكون عايش في الخارج. Donc ناس اللي راهم موجودين دركا لهنا en Afrique، quel que soit le pays، ويكون un conjoint français عايش à l'étranger وطلب CNF وعطاو له CNF، ce n'est pas la peine باش ديروا un visa d'installation. ال visa d'installation يقعدوا يكركروكم pendant 10 ans. عندكم le raccourci هذا، directement تهزوا une fois تخدموا ال livret de famille من نونت وتزيدوا تخدموا النقامي تاع نونت تاع كنتا، plutôt l'acte de naissance du français de Nantes, le livret de famille de Nantes. Les enfants mineurs، في حالة وين يكونوا ولاد صغار ومسجلين في ال livret de famille، تزيدوا تطلبوا حتى هما يبعثوا لكم النقامي تاعهم. زايد الملف تاع الانسان اللي مازال اللي راح يطلب الجنسيه، تحكموا rendez-vous قنصليه، تدفعوا كواغطكم لتما، تسلك 55 اورو وتستنى انت وزهرك، 3 شهر، 6 شهور، عام. Donc في هذه c'est pas un souci. Donc voilà ce qu'il faut faire. انا راني موجود يعني في هذا le domaine هذا. لو كان يكونوا الناس اللي راهم ساكنين هنا اليوم راني في الجزائر ويحبوا واحد يكون français بصح راجلها ما عندوش الجنسيه، وحده نقولوا مثلا دات CNF تاعها بصح راجلها مازال يمشي بال passeport تاع الجزائر، هذا نقدروا نطلبوا له الجنسية الفرنساويه بالنسبة لمرته. الراجل كيف كيف كي يكون ساكن في الجزائر هو والعائلة تاعو وعنده CNF ويحب يخدم passeport rouge لمرتو، سهل الحال كيف كيف. Donc تقدروا تتصلوا بينا حنا نعطيو لكم يعني المعلومات كامل par email. اللي يحب يحكم rendez-vous مع القنصليه باش يدير ال dossier تاعو باش يهز ال passeport rouge تاعو، يعني عاد ce qu'on appelle la durée de délivrance des papiers راهي بين من 3 شهور حتى العام، entre 3 mois et une année. تتهناو من ce qui fait غدوه المراة هذه اللي دات ال CNF تاعها غدوه ما كان له تطلع وحدها لفرنسا، تطلب passeport rouge لراجلها باش غدوه كي يطلعوا لفرنسا يطلعوا مع بعضهم مع الولاد. وكي تطلعوا بالفاميلا ما تنساوش باللي فرنسا تتحتم عليها مع توصلوا بعد تجيكم l'assistante sociale، ما مش راح يخليوكم تطيشوا في لوتلاوات ولا تطيشوا، محتم عليهم باش يديروا لكم la prise en charge. مع توصلوا يعطيو لكم الدار، يعطيو لكم des bons d'alimentation، يعطيو لكم المصروف، مصروف تاع فرنسا ماهوش مصروف تاع الجزائر، يعطيو لكم مصروف تاع فرنسا خير ربي، surtout لا كان عندكم الاولاد وانتم تهنيتوا. هذا بالنسبة للناس اللي داو les CNF ومتزوجين عندهم مده وهما متزوجين، au lieu باش تبقاو تجري وتطلع المراة وحدها لفرنسا وتقعد تطايش ومن بعد تجي باش تطلع راجلها ما تنجمش، يقولوا لها vous n'avez pas de moyens suffisants pour accueillir votre époux. انتوما تقدروا تعكسوهم. هادو جماعة القنصليه قال moi je demande directement mon passeport rouge، ما نسحقش انا ديروا لي visa d'installation، انت مرتاح و le passeport rouge تاع le conjoint étranger باش يديروا له passeport rouge ماهيش مزية من عندهم، c'est un droit. اللي ما فهمش واش قاعد نحكي اليوم يقدر يكتب لي par email schengen.consultation@gmail.com نجاوبوه. اللي يحب ي entamer la procédure ثاني نعتولو كيفاش يدير. Déjà اليوم هانا رحنا وريت لكم le lien، c'est simple. Bon نعاودوها zéro. Bon تروحوا لجوجل، اللي يحب يديرها وحده يعني ما يحتاج حتى واحد. واش دير مثلا؟ Bon nationalité، voilà، nationalité française par l'effet du mariage. Alors, nationalité française par l'effet du mariage, rechercher. Bon, voilà. Recherche Google, hop, voilà. تلقاوها لهنا، voilà, nationalité française par l'effet du mariage. تكليكي عليه تلقى المعلومات كاملة على حساب الحالة الخاصة تاعك. يقول لك en fonction de votre situation personnelle les démarches à réaliser peuvent varier. هذه صح، واحد متزوج ما عندوش الاولاد، واحد متزوج عنده يا ربي عامين ما يقدرش يديرها. اللي ساكن في فرنسا يقدر يديرها بعد 4 سنين، اللي ساكن في الجزائر يقدر يديرها بعد 5 سنين، d'accord. وكان حالات اخرين اللي خارجين بصح هذوك ما يهموناش. المهم اي واحد يحب يستفسر واش يدير باش يقدر يدير ال passeport rouge كيما مرتو ولا كيما راجلها، نعطيو له les liens، نقدروا on peut l'orienter، le guider. و يعني هذه هي الطريقة كيما قال الواحد la moins longue، la moins coûteuse، ما تسقاملكش وما تطولش عليك وتعيشي français. كي تعود français عندك كل حقوق. Voilà هذه هي خاوتي. Donc هاد la vidéo هذه اول مرة بالنسبة لي انا اللي enfin درت ce qu'on appelle une par rapport à ce qu'on appelle la déclaration de nationalité française par l'effet du mariage، parce que اخرين les autres groupes واحد ما يحكي على الامور هادو. هما مش يهمهم، هما يبقاو غير الديكريات و CNF و refus CNF وكلش من هنا وما نحكي لكمش. راكم في قداش واحد وانتم عده سنوات اخرين يظلوا، واش نقول لكم، يجريوا عقاب الاحلام وعقاب الريح وعقاب والصوارد خارجين بدون فايده. donc هاد النقطة هذه عندي خبر باللي هنا الساعة في الجزائر راهم c'est des centaines de familles اللي حاملين la nationalité française ومحتاجين. كي يقولوا لكم كي تروحوا للقنصليه ويقولوا لكم ديروا، لازم ديري un visa d'installation، لا، ال visa d'installation هذا راح يعكسوك، تقعد سنوات وسنوات وسنوات و la souffrance باش تقدروا تطلعوا لفرنسا. بصح كي تعودوا ساكنين لهنا في الجزائر، une fois جاك CNF تاعك، CNF تاعك في جيبك، c'est bon، ما تكسر راسك ما والو. لكن انت هو مول CNF، اول حاجة واش دير نهار يجيك CNF؟ تطلب ال livret famille تاعك من فرنسا، تزيد تطلب l'acte de naissance تاعك يسجلوك في نونت. une fois يجيوك الورق هادو، تهز المرا تاعك بيها بال dossier تاعها، راك تلقى القائمة تاع الكوارت اللي لازم présenter هم، وتروحوا مع بعضكم القنصليه. قال مرتي بغات دير une déclaration de souscription la nationalité française على اساس انه هو راجلها، je suis français. يحكيو معكم، يحكموا عليكم الوثائق. بعد عام المراة عندها ال passeport rouge، الراجل عنده ال passeport rouge، الاولاد مسجلين في نونت. تقدروا هذيك الساعة تهزوا الدربش تاعكم كامل direction conseil général تاع فرنسا، soit في باريس ولا في مارسيل ولا ليون، dans n'importe quelle ville de France. bien sûr قبل ما تطلعوا لفرنسا لازم تخبروهم بلي راكم جايين وما عندكمش وين تروحوا. هما يعاودوا بعد ساعة يتصلوا بكم ويديروا لكم des rendez-vous باش نهار تحكموا الطيارة كي تروحوا، تروحوا كل مع بعضكم، ما عادش يبقى واحد en arrière، واحد يقعد هكا، واحد يقعد هكا. donc زيد بزيادة الاولاد majeurs اللي عندهم ce qu'on appelle les parents داروا CNF وهم عكسوهم، قال لك لا. غدوه كي تروحوا ديروا l'action déclaratoire، انت راك طالب الجنسية على حساب امك دا عندها ال CNF وما حبوش يمدولك، جبدولك l'article 30-3. كي يعود باباك اللي مزوز بامك هي عندها ال CNF يروح حتى هو يدير la déclaration تاعو، باش غدوه كي تروح دير الطعن تاعك في باريس، كي تقدم الملف تاعك راح تقدم الملف تاعك carte d'identité française de la maman، carte d'identité française du père. وانتوما راكم خرجتم من المصران تاع la maman qui est française. ثم ال juge واش راح يدير؟ لا شتا فتو la date تاع 50 سنه، ما يهمش، juge هو اللي يقرر. هذاك هو قانون، قانون يقول له واش يقول قانون. بصح كاين ظروف خاصه، كل واحد عنده ظروف خاصة اللي يخلي juge يعطيه ال CNF تاعو. donc ما تخلوش الناس يغلطوكم في هاد الامور. سمعت بلي كان اخرين يقول من 2012 مع ça y est، c'est bon، ما عادش يمدوا les CNF. هذه راهي كذبه، وقاعدين يوجهوكم، يقول لك روح دير la souscription، l'article 21-14. هذيك ثاني c'est un piège، خاطر ماش كيفاش نتوما موك française ومن حقك باش يعطيك CNF وما حبوش يمدولك، ومن بعد يوجهوك باش تروح تطلبها بالمزيه. كيفاش ما عطاولكش كي كان عندك حق؟ يعني يبقاو يدوروا فيك، مع الاخر تروح تطلع تقول لهم ربي يعيشك. non، هذا c'est un droit. ما تطيحوش في le piège هذا تاع l'article 21-14. ولا كان فيكم اللي déjà داروا les demandes de souscription de déclaration la nationalité على اساس مو فرنساويه via l'article 21-14، راه دار غلطه كبيره، ما يمدوها لكش. والمشكل تاع كي ما يمدوها لكش، تعود ترجع انت تولي هذيك الساعة تعاود من جديد تخلي ال 21 14 وتعاود ترجع l'affiliation. كي تعاود ترجع l'affiliation يقولوا لك طفرت فيك اخويا، وعلاش طلبت على 21 14؟ وهاد الناس هادو اللي قاعدين يغلطوا فيكم، هو يعني في بالهم هما يقول لك نحكم لك الملف، يطلب عليك 10 ولا 15 ولا 20 ولا 30 مليون، 1500 ولا 2000 ولا 3000 اورو. هو ما يهموش فيك، هو واش يهمو؟ يهمو يحكم 3000 اورو يلوحهم في جيبو، وانت ان شاء الله حياتك كامل يريبها لك، ما عندوش خبر فيك. حلوا عينيكم، attention، راهم ce sont des escrocs dangereux. سمعت اخي كان واحد المثال لهنا تعلمتها ça fait pas longtemps، قال لي واحد، استنى يا ربي نشفى، اللي باعك بفوله بيعو بكشرتو. donc نتوما تفهموا المعنى هادي. donc ما تتلحوش هكاك، il ne faut pas. النقطة الأخرى اللي نزيدها لكم هي ماهيش داخلة يعني في la nationalité par déclaration du mariage. ناس اللي حاصلين par rapport l'article 47، كي تقول لي انت ندير un avocat تاع فرنسا، l'avocat تاع فرنسا واش راح يدير لك؟ يحكم عليك سوارد ومن بعد يجيك لهنا الجزائر، يروح يقابل العدالة ويزيد يقابل البلدية وكل شيء، ما عنده ما يدير لك. راح يقول لك يعرف هو، لا لا لا، يعرف هو واش les pièges تاع الجزائر، يعرف هو يقدر يوجهك ويقول لك روح شوف فلان، ولا قول له يدير لك فوتوكوبي، ولا دير هذيك ولا دي. هادو كل ما يعرفوهمش. هو l'avocat تاع فرنسا خدمته c'est quoi؟ تبعث له un dossier، ما يكسرش راسو، يهز dossier تاعك يدفعوه للعداله. ومن جهة الاخرى واش عندك؟ كاين وكيل الدوله. وكيل الدولة ما يلعبش، نهار يلحق ال dossier تاعك في العدالة راح يخربش يخربش يخربش، لو كان يلقى نقطة واحدة ناقصه، juge راح يرفز لك ال CNF تاعك. juge كي يرفز لك ال CNF تاعك، qu'est-ce qui va se passer؟ راح تزيد تودر 10 سنين اخرى، غلطه راهي ب10 سنين. donc نحيو les idées هادو تاع ندير avocat في فرنسا درك يفريها لي. كي يكون عندك حق وال dossier تاعك يكون نظيف يعطيولك، كي يكونوا فيها الغلطات ما يعطيولكش. نعطي لكم مثال هنا برك في الجزائر، باش demander un certificat de nationalité algérienne واش يطلب عليك؟ يطلب عليك نقمه تاعك، نقمه تاع باباك، نقمه تاع جدك، سهلة خلاص. بصح كي تروح تدفع الورق هادو، تدفعهم في العدالة باش يعطيولك un certificat nationalité، مثلا راح دير un passeport، ولا انت كنت زايد في فرنسا ولا كنت زايد في تونس ولا في الخارج، لازم يطلبوا عليك الورق هادو. كي يكون نقمه تاع باباك صحيحه ويكون نقمه تاع جدك ناسيين فيها حاجة ولا داروا غلطه في ال registre matrice، وتروح تدفع الورق هادو، هل ترى يعطيولك certificat nationalité؟ ما يمدولكش. هذا في الجزائر ما يمدلكش، يقولك روح صلح وقتك. donc دير انت في راسك باللي الجزائر كي يقول لك صلح وقتك، فرنسا تقول لك صلح وقتك multiplié par 100. لو كان تكون خبشه برك يطيشوا لك ال dossier تاعك. donc ما تريسكيوش. un avocat français وحده ما يقدرش يخدم. la plupart des avocats déjà اللي يخدموا مع les Africains عندهم les contacts، حتى هما هاو في فرنسا عنده ال contact في الجزائر، عنده ال contact في المروك، عنده ال contact في تونس، يخدموا مع بعضهم. على واش؟ l'avocat واش يقول لك؟ يقول لك moi je ne comprends pas l'arabe، il me faut une personne qui puisse, disons, servir d'intermédiaire entre moi et mon client. Bon، هذه نحكي لك يعني dans la majorité des cas كان اللي يسلكوها. بصح كاينه حاجة اخرى، l'avocat كي يجيب l'intermédiaire تاعو، l'intermédiaire تاعو لازم يكون انسان ثاني متحصل على le juridique كيما هو، سما لازم يكون قادر باش يهضر نفس اللغة كيما الوكيل. donc كي يكون عندكم انسان اللي حافظ اللغة تاع الجزائر وحافظ اللغة تاع فرنسا، حافظ les démarches à l'algérienne، خاطرناش les démarches تاع فرنسا هم باينين كلش معدول، هنا les démarches لازم تزيكزاكي هيك هيك هيك، لازم يكون معاك واحد اللي ينصحك، اللي يوجهك، اللي يورونتيك. donc هذا كل ماهيش حاجة سهله. نعاود نرجع لواحد، يعني كل خطره نجبدها يعيط لي يقول لي او استاذ اني عمرت الفارغه. c'est pas ça l'article 47، c'est n'importe quoi ça. كاينه، il y a beaucoup de démarches à faire. الخدمة الكبيرة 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 باش تتحصل على ال CNF تاعك، موش l'avocat تاع فرنسا اللي راح يخدمها لك. كيفاش يعطي لقلبك انت؟ l'avocat تاع فرنسا يقول لك اعطي لي 3000 اورو، يخدم لك 10%، والعبد اللي في الجزائر اللي راح يحرص يرقل لك كلش de A à Z. سمعت هذاك تولي تاعك شو تقول له تحب تخدمو بلاش، c'est pas un esclave. Donc كيما يقولوا الفرنسيس، toute peine mérite salaire. Donc قبل ما تونجاجيو soit في la demande de CNF، soit في la déclaration de nationalité par l'effet du mariage، soit كي يجيك un refus تروح تتلاح، جاك un refus تروح انت مباشرة دير avocat، non. كي يجيك le refus لازم تخمم على واش ما حبوش يمدوا لي. قال هم بعثوا لي قالوا لي عندك غلطه في النقمه. هذه هي غلطه. انا administrateur في فرنسا، عندي الملف تاع فلان، جاوني 10 les documents تاع l'état civil، bon لقيت فيهم الغلطات. غدوه كي نجاوبو نقول له ما نعطيلكش ال CNF، راح نسجل له القائمة تاع الغلطات؟ ما نسجلهالوش، نحط له وحده زوز. قال que votre acte de naissance ne correspond pas, vous avez produit deux actes de naissance qui ne se ressemblent pas, donc ils n'ont aucune valeur probante. هذه الاولى. ويزيد يقول لك si vous n'êtes pas d'accord دير recours على روحك. بس انت الملف تاعك كي تمدو un professionnel لازم la vérification لازم ديرها de A à Z. كاين ناس اللي عندهم مواتهم française، النقمة تاعو صحيحه وتاع الام صحيحه، وطلب الجنسية على حساب امه. في الخارج يقول لك النقمة تاع جد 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 جدك فيها غلطه. هاد الفكرة هادي شكون اللي يصلحها؟ تصلحها العدالة تاع فرنسا. Donc انسان اللي يحب يربح الوقت، لاش تا ال dossier تاعو قعد 6 شهور 7 شهور باش يدزو للعداله؟ هذيك تسمى وربح الوقت، خاطر ماشي اللي مزروب الا مرقيه ويدزهم، يقعد يصبر عام عامين ومن بعد يجاوبوه يقولوا له ما نمدولكش. كي نهار يقولوا له ما نمدولكش دير حسابك بلي راح تزيد توضر 10 سنين اخرى. وكي non seulement توضر 10 سنين باش بصح هذيك الساعة محتم عليك تكسر Conseil d'État، ولا كان كسرتو Conseil d'État، ال Conseil d'État بالاقل يقعد لك من 3 سنين ل5 سنين باش يجاوبك. و l'avocat كي يحكم لك affaire تاع ال Conseil d'État الاخر فيهم يقول لك 5000 اورو. mais là il faut pas تروحوا تلاحوا برك هكاك directement. انا على المستوى تاعي على بالي je ne peux pas répondre à tout le monde، mais اللي يحب يتصل بيا، نعطيو له معلومات صحاح، نوجهوه. C'est gratuit، la consultation elle est gratuite. اني ندير des vidéos نعتلكم كيفاش تعدلوا كوارتكم. حاجة واحده، هذا الشيء اللي راني ندير فيه c'est pour information، c'est public، donc c'est gratuit. بس علي يقصدني ويحبني انا نتعب في بلاصتو، هاو لازم c'est payant، c'est normal. خاطر ماش راني ساعة ساعة نلقى des commentaires sur Facebook يقول لك هاني عطيت له ملف تاع CNF طلب عليا الصوارد، c'est un escroc. سبحان الله، واش هاد؟ لا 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 لا، وين قراوها هادي؟ هاني ندير لكم des vidéos، اللي يحب يدير وحده يتبع les vidéos اللي درتهم. اللي يحب يدير avocat كاينه طريقه كيفاش تخير l'avocat، كيفاش دير، ما تخيرش في الزهر. هادوك واللي راحوا تقصدوهم هم كامل يسلكوا عليك. وكي تجي عندي ثاني كيف كيف، واش كاين معايا انا يكون forfait موافق. Voilà، donc j'espère que كيكش ما كاين حاجة ما فهمتوهاش تقدروا تتصلوا بيا par email. يا ربي واش نسيت نقول؟ Voilà، هاد المعلومات هادو اللي ما تلقاوهمش في الانترنت، بزاف جماعة اللي يحتاجوا هاد المعلومات. نص l'Afrique كامل ما على بالهمش، هم سامعين باللي بالفكرة هادي تاع passeport rouge par l'effet du mariage، بصح شكون اللي دارها؟ واحد ما هو دايرها. ما راني قاعد نحل في العينين تاع الناس. قال خويا ما ديرش demande de visa d'installation، هم رايحين يمرمدوك. عندك حق باش تطلب passeport rouge، تطلب passeport rouge غدوه كي تطلع القنصليه، سمعت، تطلع نيفك مرفوع، ما طلعش عندهم. Il ne faut pas vous considérer comme un étranger. Si votre épouse est française, vous êtes français. Madame, si votre époux est français, vous êtes vous aussi française. Si vous avez plus de 5 ans d'ancienneté dans votre mariage, vous avez des enfants, vous êtes parfaitement en droit de préparer un dossier, de le déposer au niveau du consulat de France duquel vous dépendez. Et ensuite, bon, les délais d'attente peuvent varier de 3, 6 mois, jusqu'à une année. Une année, c'est le délai maximum dont l'administration peut se prévaloir. Donc, je vous souhaite à tous bonne chance. ما تنساوش برك بارطاجيو la vidéo هذه. لاش بارطاجيها؟ او عندك اجر عند الله. على الاقل الناس جيبوا لهم les vraies informations، ما يبقاوش يتمسخروا بهم هاد الاولاد الصغار هذو اللي راهم يقعدوا يدوروا في فيسبوك، يوتيوب، يخرطوا برك، ils racontent n'importe quoi. كاين اخرين توصلوا، واش يدير؟ يجيب لك مثلا ورقه كيما هذه، يفاصيلك نقولوا الكلمات هادو ويزيد هو كلمات من عنده، ومن بعد يديرها لك في الميكرو ويقول لك هاو قانون فرنسا. C'est faux. هم مولفين بالتزوير. كي يحط لكم ورقه ويقول لك واش يقول القانون، الورقه هذيك قراها وهز القانون هذا وروح le site officiel تاع فرنسا. كي تروح le site officiel تاع فرنسا لازم تلقاها حرف بحرف. كي تلقى فيها كلمه تبدلت منها بالفوتوشوب تعرف باللي السيد هذاك c'est un escroc. D'accord? Allez, je vous dis السلام عليكم et à très bientôt, إن شاء الله.